سلام، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوني في هاد لا نوفيل فيديو. المقدمه الشهيره ميمكنش ليا نبدلها حيت هادشي علاش تعودت. المهم الفيديو ديال اليوم غنكمل معكم لي بلان بحال ديما. بقى لينا دو بلان، لاناليتيك اي لو كونسيسيف. اليوم غنشوفوا لو بلان اناليتيك ومن بعد ان شاء الله نشوفوا لو بلان كونسيسيف. الوغ خدمنا ديجا لو بلان سامبل، لو بلان ديالكتيك، لو بلان كومباراتيف، واليوم ان شاء الله غنشوفوا لو بلان اناليتيك. جيسبر الشرح يكون واضح والكتابه كذلك واخا كتبان لي ما واضحاش. المهم غنحاول هادشي اللي كاتبه لكم، ماشي غنحاول بيان ايفيدامون غنقراه لكم، مي غنحاول انني نبينو لكم. نتوما غير ردوا معايا البال وسمعوا مزيان وتبعوا. الا عندكم شي ورقه وستيلو ولا ما عندكمش نوضوا جيبوهم باش تكتبوا معايا هادشي اللي كنقول لكم، حيت مهم بزاف بزاف بزاف. المهم اللي بغى يخدم بلو بلان اناليتيك هو ساهل حتى هو، ما صعيب ما فيه لا تعقيدات لا والو. لو بلان اناليتيك هو لو بلان ديال لاناليز، هو اللي كنديرو فيه التحليل ديال واحد الظاهره معينه، هو اللي كنكونوا كنكتبوا فيه لي كوز لي كونسيكونس اي لي سوليوشن ديال واحد الحاجه كيف ما بغات تكون. المهم لو سوجي دائما او بيان لانتروداكسيون كيكون فيها ان سوجي، بيان سور لو سوجي تريتي اي لا كيسيون اللي كطرحوا. بالنسبه لا كيسيون دائما كتكون ما كتغيرش في لو بلان اناليتيك، هي اللي كيكون فيها quelles sont les causes et les conséquences et les solutions de ce problème مثلا ou bien de ce phénomène, de cette phénomène. Alors l'introduction, sujet plus question. La question هي اللي كنطرحوا فيها السؤال ديال quelles sont les causes, les conséquences et les solutions. بالنسبه للعرض ركزوا معايا مزيان في العرض، هو اللي كيكون عندنا فيه les deux parties ديال سخفت لي كوز اي لي كونسيكونس. ردوا معايا بالكم فقط بالنسبه للبلان اناليتيك كاينين عندنا جوج الحوايج مفرقين او بيان جوج الحوايج مختلفين. كاين اللي كيقول انه في لو ديفلوبمون كنديروا لي كوز اي لي كونسيكونس اي لي سوليوشن، وكاين اللي كيقول في الديفلوبمون كنديروا فقط لي كوز اي لي كونسيكونس ولي سوليوشن كنخليهم حتى الكونكلوزيون. ما كاين حتى شي مشكل، دير اللي بغيتي دير لي سوليوشن مع العرض ديرهم، بغيتي تخليهم حتى الخاتمه خليهم، ما كاينش اختلاف وما كاينش زعما غيطير لك النقطه ولا غيعتبرها صحيح غلط، لا بجوجهم صحاح، دير اللي كترتاح فيها. المهم هنا غنخدموا كون كوا اننا لي سوليوشن غنخليوهم حتى الخاتمه، والعرض غنخدموا فيه لي كوز اي لي كونسيكونس فقط، يعني دو باراغراف بيان دو بارتي. لا بروميير بارتي كنبداو فيها دائما بان كونيكتور لوجيك وكندوزو للارغومون. مثلا نعطيكم انايا هنا اكزامبل كيفاش غنقدروا نبداو. جيسبر تردوا معايا البال هادشي اللي غنقول حيت ما كيبانش مزيان، انا عارفه. حاول نقرب باش تشوفوا. بغيت نشوف الا طفيت الرينغ لايت واش غتحيد لكم هذيك الدواره اللي وسط الطابلو بيان نقصها. حيدوها حنا كاع شبينا حتى من بعد نشعلها. المهم جيسبر يكون كيبان لكم. parmi les différentes مثلا بينا نبداو لو ديفلوبمون ديالنا نديرو parmi les différentes causes de sujet entre parenthèses. مثلا داك لو سوجي اللي غيعطيونا شنو هما الاسباب مثلا ديال لو سويسيد. parmi les différentes causes de suicide on trouve un connecteur entre parenthèses. هنا كتبان لكم connect ça veut dire connecteur plus un argument bien argument numéro 1. يعني كنبداو لو ديفلوبمون ديالنا parmi les différentes causes de le sujet entre parenthèses مثلا de le suicide, de sujet ou bien de phénomène de suicide, on trouve ou كديروا un connecteur. d'abord on trouve d'abord هي le connecteur. هنا كنديروا مثلا d'abord plus un argument. bien sûr ما كديروش نتوما plus راه عارفين. d'abord كديروا l'argument الاول كندوزو الكونيكتور الثاني كنديروا عاوتاني l'argument الثاني كندوزو الكونيكتور الثالث وكنديروا l'argument الثالث. الا عندكم bien sûr plus de 3 كديروا اكثر. هنا بالنسبه لا بارتي ou bien الباراغراف ديال لي كوز ساليناهم بينا ندوزو لي كونسيكونس في نفس المرحله، يعني في نفس الباراغراف ديال ديفلوبمون.
pour les conséquences de مثلا suicide نخليونا دائما في suicide pour les conséquences du phénomène de suicide هنا يدير لكم sujet entre parenthèses il y en a plusieurs عندنا بزاف غنشعلو pour les différentes causes et conséquences du suicide il y en a plusieurs عندنا بزاف وكنكتبوها عاوتاني d'abord bien sûr إلا درنا d'abord هنا ما نديروش هنا premièrement هنا درت لكم أنا d'abord plus argument 1 plus ensuite argument 2 plus enfin argument 3 يعني كنبداو بلي causes connecteur argument connecteur argument connecteur argument كندوزو لي conséquences تا هما connecteur argument connecteur argument connecteur argument وكنكونو سالينا لو ديفلوبمون ديالنا ديال لو بلان اناليتيك وكيبقى لينا لا كونكلوزيون بالنسبه لا كونكلوزيون بالنسبه لا كونكلوزيون كيف ما كتشوفوا ولا ما كنتوش كتشوفوا غادي تسمعوا pour conclure دائما كنبداو بانا ان كونيكتور صالح لاش la conclusion. Pour conclure, je propose comme solution de ce phénomène ou qu'on dire l'argument d'Yali, bien mon point de vue. هذه déjà كتعتبر point de vue personnel. دائما conclusion كتعتبر point de vue personnel ديالك. كنجي كنكتب pour conclure باش انني نختم je propose comme solution يعني قلت لكم هنا كنخدم معكم على اساس لا سوليوشن خليناها حتى الاخر حتى الخاتمه ما درناهاش في لو ديفلوبمون الا كنا درناها في لو ديفلوبمون في الخاتمه كندير بوين دو في بيرسونيل ديالي عاديه وكندير ريزومي عادي وكنسالي في حاله درتها ما درتهاش في العرض وبنديرها في الخاتمه كنقول باش انني نختم هذا الموضوع كنقترح كحلول لهذا الفينومين وبيان هذه الظاهره كنقترح كحلول وكنعطي الحلول ديالي في ارغيومون واحد ولا في جوج ولا في سوليوشن وحده ولا في جوج ولا اللي بغيت شحال ما عندي كندير وكندير هنا كتعتبر بوين دو في بيرسونيل ديالي هادشي اللي كاين بالنسبه لو بلان اناليتيك هو اللي كيكون فيه لاناليز كيكون فيه كوز كونسيكونس سوليوشن جيسبر يكون كلشي واضح لكم عرفت الكتابه ما كتبانش هادشي اللي عطا الله عندي ما ندير هادشي اللي كاين بالنسبه لا فيديو ديال اليوم جيسبر يكون الشرح واضح دائما خليو لي فو كومونتير فو سوجيستيون تعليقاتكم كيف ما بتكون على الروح بوسعها فوق راسي من الفوق تابونوا بيان سور الا كنتو جداد وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد وبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم وخليو لي ان لايك الا عجبتكم لا فيديو وتهلاو براسكم حتى لا فيديو الجايه السلام عليكم.